اللي كيدير خمار. هذاك ما عندناش خمار عجبك. هذا الشوكولا نابوليتا ديال درهم، هذا هو اللي خدمنا به هاد النوع ديال الكاطو. سلام البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. ومبروك عواشركم، وسمحوا لي غبرت عليكم، ما شاركت معكم حتى شي حاجة في رمضان لان كان الغلا والناس مسكين مساكن مضروره. لهذا انا ما بغيت امتنعت على التصوير وما بغيت نشارك معكم حتى شي حاجة. دوزت رمضان بلا تصوير بلا حتى شي حاجة. ودابا انا جيت لكم بهاد الكاطو ديال البراونيز اللي هو غالي الثمن في les grandes surfaces، في les grandes pâtisseries، غالي غالي بزاف وكيجي زوين وبنين. كليتو عند بنت خويا وقلت لها ضروري شيماء تشاركي معايا تصوبيه ونشاركوا مع المتابعين ديالي. استسمح. وبطبيعة الحال ما امتنعتش، قالت لي بكل فرح مرحبا. ودابا كنخليكم تشوفوا les ingrédients، يعني داكشي اللي درنا: البيض، الزبدة، كاكاو، ال vanille، الشوكولا، الكركاع، الدقيق، sachet ديال الكاكاو. هادشي كله كتبتو لكم حتى الاسانده، كتبتو لكم حتى اللي ما قاريش، كنحاول نعاود الصور باش يشوفوا يعقلوا. ودابا غنخلي بنت خويا هي اللي غتقدم لكم هاد براونيز، كيصدق ليه زوين. اول حاجة كندوبوا الزبدة وكنخليوها تبرد شوية. وهنا الشوكولا راه ما دارش ليها bain-marie، قطعتها طريفات صغار باش تبقى باينة في الكاطو، وجات غزاله من داكشي. وهنا غتبدا معكم شيماء على بركة الله، وتبعوا المقادير والطريقة. انا ندويو. donc اليوم غادي نحضروا براوني الشوكولا. غنحتاجو كاس لاروب ديال الزبدة مذوبه قياس 10 دراهم، كاس لاروب ديال الدقيق، كاس لاروب ديال الكاكاو بودر، عندنا 20 قطعه ديال ال chocolat noir napolitain، ساشيات جوج ديال نسكافيه ولا جوج معالق، وعندنا vanille وحده بودره ديال الكاكاو، ثلاثة البيضات، شوية ديال الكركاع مقطع، ثلاثة المعالق سنيده. donc بين ما بردات شوية الزبدة باش ما يطيبش لينا البيض، غادي نزيدو ثلاثة البيضات. نطربو، ماشي بالضرورة ديروا الطراب ديال الضو، كافي انكم ديروا الطراب ديال اليدوي. من بعد غادي نضيفو 3 معالق ديال السنيده كبار. علاش البنات هنايا درنا 3 المعالق ديال السنيده كبار؟ لان داك الشوكولا ديال درهم نابوليتا راه وريتو لكم في اول فيديو، هذاك مر محلوش، داكشي علاش درنا 3 المعالق. اما اللي درتو الشوكولا حلو بركة غير معلقه وحده تكفي. غير جربوا البنات هاد براونيز راها كتجي غزاله واقتصادية وزوينه. دابا نضيفو النواشف، نغربلو كاس لاروب ديال بودره ديال الكاكاو، كاس لاروب ديال الفورص، ندمجو الخليط مزيان مع هاد الزبدة. من بعد غنستغناو على الطراب اللي دابا. غادي نضيفو جوج معالق. ديال القهوة ولا جوج ساشيات قهوة سريعة الذوبان. ساشيه ديال ال vanille، ساشيه ديال البودره ديال الكاكاو، هذه اختيارية. نخلطو الكل قبل ما ندوزو لاخر مرحلة اللي هي اننا نضيفو كركاع الشوكولا. هنا البنات كنحركو غير بشوية باش ما تطيرش لينا هذيك la poudre ديال الكاكاو. سمحوا لي هنايا البنات وقفات ليا الكاميرا ما عرفتهاش مالها. Donc دابا وصلنا لاخر مرحلة، هو نضيفو قطع ديال الشوكولاط مع قطع ديال الكركاع، نخلطو تخليطه خفيفة ب spatule. من بعد مباشرة الى ال moule اللي غادا طيب فيه، دهنوه مزيان بالزبده او رشوة بالدقيق اولا papier cuisson. كطيب في الفرن لمدة 25 دقيقة حتى 35 دقيقة. تحطوها الوسط، ماشي هنا الكيكه تحطوها وسط الفران، اللاطه الوسطانيه ماشي لتحت ماشي الفوق. ثاني الكاميرا وقفات. Donc بالنسبة لهاد البراونيز ما كتكونش فيها نهائيا الخميره الكيماوية، يكفي هاد المقادير اللي درت تجيكم غزاله ان شاء الله. وبالنسبة للعافيه في الفران غير من تحت الفوق لا، والفران ما تحلوش عليها حتى ما بين 25 دقيقة حتى 35 دقيقة. ديالها بهاد la texture هكا كتجي ثقيلة شوية بالنسبة للكيك العادي. غير زعموا البنات والله حتى كتجيها غزاله بهاد المقادير وبديك التقرميشه ديال الكركاع، كتجي من داكشي، وقد ما كان الشكلاط زوين كتجي زوينة. وهنا راه دارت هذاك ال papier cuisson، وعزلوا papier cuisson يكون نوعية جيدة، ما تاخذوش هذاك اللي كيلصق، حيت كاين واحد النوع كيدير ما عرفت 8 دراهم خايب هذاك. هذا راه المهم اختاروا papier cuisson يكون زوين. صافي مباشرة الى الفرن، نتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي البنات، كتجي بحال هكا، ودوك الطريفات ديال الكركاع وديال الشوكولا، وبالاخص الا كانت النسبة ديال الشوكولا مرتفعة، يعني واصله ل 60 و 70% ديال الشوكولا النسبة ديالها، وما تكونش الشوكولا مخلطه، يعني مخلطه بالحليب، كتجي غزاله. غير جربوها ما تندموش. انا كليتها عند شيماء قلت لها والو تشاركيها مع المتابعين ديالي، كتجي غزاله ورخيصه وبالصحه والراحة. وشكرا شيماء، الله يعطيك الصحة.